عامل نظافة. هلا بطلت، تركت العامل النظافة. حاليا بارك بالبيت عبر أولادي أنا وأمهم. عندي 2 معاقين شلل دماغي رباعي. ولده ما فيه شيء، أبو شهر بيقول لي روح على المستشفى. لحقتهم على المشافية، طلع ما عنده شلل دماغي رباعي، شلل دماغي رباعي. ايه ما عجزت، ما خليت دكاترة، ما خليت مستشفيات. عندي كان شوفة أرض بعتها، عندي بيت بعته، وهلا بارك بلدها. أنا بجوز هلا أموت، مين بده يطلع لي؟ وقت اللي بيصير لي شغل عامل بشتغل، ما بيصير لي في ولاد حلال كثير. حدا ما خذيه بيديروا بالنا عليهم، وهذا قدرتي، ما لي قدرة غيرها.